مازال الحال عليك. من روحي. اسمع يا اخي، فهمنا على الاسم خلاص. نسيم. خلاص عليك، يزيد اسمه بوزيد. ماشي بوزيد، نسيم. بالك لي راهو في كرشك numéro 10 تاع l'équipe nationale. ان شاء الله، ان شاء الله. والله والله، لا لا، نسيم نسيم يا نسيمو. عندك بزاف وانت هنايا؟ يومين برك. بصح وال bébé وين راه؟ داو يديروا له visite. ياك الخير؟ اه، ما كاين والو. مساء الخير عليكم. مساء الخير. هذا هو البكري ديالك؟ نعم، هذا هو الاولاني، بصح يقولوا زيادة صعيبة شويه، لا لا؟ لا لا، ما عندك ما تخافي، هنايا كاين الطبا ملاح. مانيش خايفة من الولادة قد ماني خايفة من حاجة واحدة اخرى. واش راه مخوفك؟ راني خايفة تجيني طفله. كي الطفل كي الطفلة، اللي جابوا ربي فيه الخير. انا عندي كيف كيف، بصح راجلي ما يحبش البنات. علاه راكي خايفة منه؟ رانا في عصر الجاهليه، خفتي يدفنها حيه؟ ما عندك ما تخافي، نقول لك كي تولدي انا نبشرو. يعطيك الصحه، والله ما ننساها لك. كوني مهنية. نعم. مبروك عليك. بارك فيك. زادت عندك بنيته شابه شابه، خموس عليها. طفله المرة تاعي؟ ايه، طفله شابه وتشبه لامها. السلامة يا نسيم. عطيني عطيني، يرحم والديك. يعطيك الصحة ساعه، كتر خيرك. ما درت غير الواجب، زورينا ساعة على ساعه. ان شاء الله. العام الجاي ان شاء الله. ان شاء الله.